السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي يكون كلام مهم جدا على حكيم زياش وشنو قال المدرب غراهام بوتر على سبب غيابه على المباراة اليوم، وغنهضروا ايضا على خسارة البلوز تشيلسي زائد هدف عبد الحميد الصابري، والكلام ايضا غادي يكون على الوداد ورجاء والجيش، اضافة الى تفاصيل كثيرة وكثيرة جدا، وكالعادة كل شيء بالمختصر المفيد. والبدايه اكيد غادي تكون مع مباراه تشيلسي وساوثهامبتون، واللي كما شفنا كاملين ان الدولي المغربي كان غائب على قائمه المباراه، بحيث ما كانش لا في التشكيله الاساسيه ولا حتى في الاحتياط كذلك. ولكن البارحه كان خرجت اخبار كتقول ان المدرب غراهام بوتر غادي يستبعد لنا حكيم من المباراه بهدف اراحته، وفعلا اليوم تبين انه ما كانش في القائمه نهائيا. وايضا غاب على هذا الماتش كل من تياغو سيلفا، ماركو كوريا، وريس جيمس، والغابوني بيير امريك اوبامايونغ، وهاد اللاعبين اللي ذكرناهم بما فيهم حكيم زياش طبعا حتى واحد فيهم ما مصاب نهائيا، لان الصحفيين سولوا المدرب غراهام بوتر واش هاد الغيابات مرتبطه بالاصابات، وجواب المدرب حرفيا كان كالتالي: ليس لدينا اصابات، نحن فقط نستغل هذا كفرصه لاراحه بعض اللاعبين الذين يعانون من القليل من التعب، علينا ان نكون حذرين مع هؤلاء اللاعبين. يعني المدرب شخصيا اكد تلك الاخبار اللي كانت متداوله في الصحف الانجليزيه بان سبب غياب حكيم هو اراحته فقط. وبالمناسبه اللي خدم مكانه في التشكيله الاساسيه هو اللاعب نوني مادواكي، واللي قلت لكم سابقا انه هو المنافس الاول لحكيم زياش على رسميه، وبين قوسين الانجليزي مادواكي ما قدمش مستوى كبير، لذلك خرجوا المدرب غراهام نسبيا في وقت مبكر، تحديدا في الدقيقه 64، وكما كيبان لكم تحصل على تقييم 7.9. وطبعا البلوز تشيلسي مره اخرى كيخسر بغرابه شديده جدا، وبذلك حبل الاقاله بدا كيلف رقبه المدرب بوتر اكثر واكثر، وايضا دفع الثمن كاش فاش خلى لينا حكيم خارج القائمه، لانه اليوم كان محتاجه كثيرا في بعض فترات المباراه، واكيد المغربي كان غادي يخلق عليه الفارق. ولكن كالعاده هذا هو بوتر، ديما فاش كيتفلسف كيجيبها في راسو. وللامانه رغم النتائج السلبيه الا اننا فاش كنجيو نديروا تحليل المباريات كنلاحظوا ان هناك سوء حظ وسوء توفيق ايضا غريب جدا. فعندك مثلا اليوم غير رحيم ستيرلينغ بوحده ضيع جوج فرص مستحيل يضيع حتى لاعب هاوي، ولكن كما عارفين هذه هي كره القدم، بحيث المدرب هو المسؤول عن النتائج وكذلك عن سوء حظه. اما بخصوص الدولي المغربي الاخر عبد الحميد الصابري، فاليوم سجل هدف مع نادي سامبدوريا في شباك فريق بولونيا. مبدئيا المدرب السربي ديان ستانكوفيتش ارتأى باش ما يبداش بعبد الحميد في التشكيله الاساسيه، ودخلوا لينا حتى الدقيقه 65، ومن بعد بخمسة دقائق فقط قدر يسجل هدف واللي كان من ضربه جزاء، واللي كالعاده المغربي الصابري حط بلمسه ثقه في وسط المرمى اللي خدع به الحارس البولندي لوكاس كوربسكي ليعلن بذلك عن هدف التعادل. الا ان نادي بولونيا قدروا يسجلوا هدف الثاني في الوقت القاتل، وبذلك هزيمه رفقاء المغربي الصابري اللي هذا الاخير تحصل على تقييم 6. اما على الوداد الرياضي البيضاوي فللاسف البارحه انهزم امام شبيبه القبائل، اللي بالمناسبه هذا الفريق كيتعتبر هذا الموسم هي اضعف نسخه له منذ سنوات، ولكن رغم ذلك وبكل غرابه ما فهمتش كيفاش ربح الماتش. المهم الوداد بشكل عام البارحه كان بدون اي شكل هجومي يذكر، بحيث ما قدروش على الاطلاق حتى على تجاوز خطوط شبيبه القبائل وايجاد المساحه او خلق زياده عدديه في الامام، وكانهم كانوا لاعبين على نقطه واحده فقط، وهذا راجع للمدرب مهدي النفطي اللي كان ضايع تكتيكيا. ايضا المشكله ديال الوداد هي في المحترفين الافارقه ديالها اللي حد الان ما قدموش الاضافه بتاتا البتة. كمثال عندك المدافع زولا اللي صراحه هذاك اكبر كارثه على دفاع الوداد، وحتى المحترفين الافارقه اللي كاينين في خط الهجوم كذلك. وايضا من مشاكل الوداد هي طريقه انتداب المدربين، بمعنى لا كنت غادي تجيب مدرب اجنبي جيبو يكون ذو كفاءه عاليه ليليق باسم وحجم وداد الرياضي البيضاوي. فلا جينا نشوفوا على سبيل المثال المدربين اللي جاوا للوداد في السنوات الاخيره غادي نلقاو المدرب المحلي افضل بكثير من المدرب الاجنبي، لا من ناحيه النتائج وتتويج بالالقاب، ولا من الفكر الخططي والتكتيكي واسلوب اللعب والروح وما شابه ذلك. فمثلا في النسخه ديال المدرب التونسي فوزي البنزرتي كنا كنشوفوا فريق هجومي مبالغ فيه، اما في نسخه المدرب وليد الركراكي شفنا فريق كيعتمد اكثر على الدفاع مع الاعتماد على التحولات الهجوميه، وهنا كنقصد الكونتر اتاك طبعا. ورغم قله الهجمات المضاده الا انها كانت فعاله جدا، والدليل هي الالقاب اللي حققها وليد مع الوداد. اما في النسخه ديال حسين عموته بدا الفريق تدريجيا كيقترب من نفس الفكر واسلوب اللعب اللي كان كينهج المدرب الركراكي، وبين قوسين من وجهه نظري الشخصيه لو ما كانتش تمت اقاله المدرب عموته على الاقل كان غادي يكون افضل بكثير من مهدي النفطي حاليا. ولكن كما عارفين اصلا الكيمياء بين عموته ورئيس الوداد سعيد الناصري ما بقاتش متوافقه بحال ايام زمان، وبين قوسين حتى عموته دار خطا كبير فاش مشى لقطر، ومن مدرب قلبها مراسل وبدا كيدير لقاءات مع اللاعبين والضيوف وما الى ذلك. وطبعا هذا الشيء راه ما عجبش اداره الوداد. اما هذه النسخه الحاليه ديال المدرب التونسي مهدي
النفطي، فبكل امانه كنشوفوا فريق التوجه ديالو اقرب للدفاع بدون اي شكل على مستوى الهجوم. اذا ببساطه لا جينا نشوفوا المدرب الاكثر نجاحا في السنوات الماضيه مع نادي الوداد لا من ناحيه الالقاب او اسلوب اللعب، فاكيد غادي يكون اولهم المدرب وليد الركراكي، وحتى الحسين عموته كذلك اللي قدر يتوج بدوري ابطال افريقيا. اذا المدرب المحلي هو اللي حقق نتائج جيده مع الوقت، وانا طبعا ماشي ضد المدرب الاجنبي، غير هو لا بغيتي تنتدبوا خاصو يكون ذو كفاءه كما ذكرنا سلفا. اما عن رجاء الرياضي البيضاوي فاليوم اللهم بارك وزيد في ذلك قدم مباراة كبيرة جدا واللي سحقوا فيها نادي سيمبا التنزاني ب3 أهداف ل0 رغم التحكيم الفاجر والغير العادل اللي كان ضد الرجاء، بحيث داكشي كان باين عاين عيني عينك يا تاجر كما كيقولوا الاشقاء المصريين. ولكن رغم ذلك رجال الرجاء كانوا في الموعد، وكان واضح فرق الامكانيات والفنيات بين اللاعبين على ارضية الملعب. والجميل ايضا هي الجماهير الرجاويه اللي كانت باعداد كبيرة جدا في الملعب، وهذا عامل مهم باش شفنا الرجاء اليوم بهذا المستوى الكبير. وبين قوسين باش شد الرحال من المغرب الى تنزانيا راه ماشي سهله بتاتا، وبحال هاد الامور اكيد يعيها جيدا اللاعب رجاء الرياضي البيضاوي، لذلك اليوم كانوا في الموعد. عموما مبروك لرجاء الرياضي البيضاوي، وان شاء الله الوداد غادي ترجع لسكه الانتصارات. اما الجيش الملكي فاكيد كنتمناو ليه كل التوفيق في مباراه الغد واللي غادي تكون ضد اسكو ديكارا الطوغولي، وطبعا اكيد ديما مغرب. وحتى لهنا كنكون وصلنا للختام، وخير كلامي ما قال ودل، وكالعاده كان معكم اسلام، في امان الله ومع السلامه.